السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في وصفة سامولين جبت لكم اليوم وصفة جديدة اللي هي، قبل ما نبدا نقول لكم صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم جميع الصيام والقيام ان شاء الله يا ربي. ادعوا في هذه الايام، كما يقولوا في هذا الشهر، ادعوا ادعوا، كل واحد واش يحب يتمنى، وان شاء الله كثروا كثروا من الدعاء وكثروا من قراءة القرآن. يعني نوصيكم يا البنات، اقراوا اقراوا بزاف القرآن، يعني مليح مليح مليح، خير من هذاك الغنى اللي راكم تسمعوا فيه. والله العظيم غير يعني نصيحة مني إليكم، يعني من يماكم لهاد البنات اللي أنا نحبهم بزاف، يعني j'aime، نحبكم نحبكم. جبت لكم اليوم البوراك، كيما راكم تشوفوا درنا بوراك بصح نديروه في الكوشة. شوفي يجي روعه، شوفي كيف يجي محمر من الفوق ومن التحت ويجي مقرمش. شتي سمعتي القرمشه تاعو. جبت لكم عصير، انا اليوم دائما ندير لكم عصير، يعني ما نزيدش ندير لكم، يعني ما درت لكمش المركز، بصح دائما دوكا كاين الفاكهة وكاع ندير لكم كل يوم عصير. هذا عصير كوكتيل، يعني كوكتيل فيه كاع الفواكه. وجبت لكم سلطة، هاي السلطة تاع اليوم، يعني روعه ثاني هاي. وجبت الحريره والشطيطحه، دوك نوريها لكم. جبت لكم هذيك الحريره اللي قلتها لك هي معايا كيفاه نحضروها مع شطيطحه تاع الدجاج. اللي اليوم درنا كلش، درنا الحريره ودرنا طاجين الحلو وكاع. ما حبيتش، ما نكذبش عليك، ما حبيتش ندير، يعني حبيت ندير جواز خفيف، يعني اختاريت ندير هذه شطيطحه، يعني جربيها على طريقتي وبنينه بزاف. واش نقول لك، هي معايا المقادير كيفاه نحضروهم، يعني étape par étape. يعني كيما اليوم حضرنا كلش، غدوه نحضروا غير الطبق الرئيسي والسلطة. هذا مكان، يعني عندنا كلش. انا البوراك ندير تاع يومين والحريره ندير تاع يومين كيف كيف. هي معايا المقادير كيف غنحضرهم étape par étape، ونقول لكم بالصحة والهنا، وان شاء الله تسمحوا لنا كي رانا نوريو لكم، يعني سمحوا لنا، ان شاء الله تسمحوا لنا. اليوم بدينا نديرو القطايف. شوفي درتو لكم غير كيما هذوك القطايف، شوفي كيف يجيو، يجيو روعه. شوفي ودرت لكم ثاني واسمو les tartes. حنا هذو هما اللي نحبو نبداو بهم الاولين، هاهم les tartes بالفراوله، درتو لكم ثاني فيديو هاهم. وهذه هي الوصفة تاعنا اليوم، يعني ما حبيتش نعطيه لكم ندير لكم فيديو خاطر درناه. شوفي يجيو روعه ويجيو مقرمشين، شوفي مقرمشين كما وريت لكم. نروحو نديرو التحليات، يعني الحاجة تاع السهرة اللي تشد لنا اليد، وما تروحوا للعشاء، surtout الشوربة. الشوربة ثاني نحيوها، ماذا بينا نحيوها من الطريق. عندي لهنايا الحريره، انا عندي لهنايا سنة تاع الثوم، حبه بصله كبيرة هكذايا، عندي les carcasses تاع العظام تاع الدجاج، ولا تحبي ديري الصدر ولا تحبي ديري اللحم واش تحبي. عندي لهنايا زوج حبات كبار تاع الزروديه، حبه كبيرة هكذايا تاع البسباس. انا البسباس لهنايا دوك نقطعها، انا راني قطعت كلش، زوج حبات تاع الطوماطيش، وعندي الكابويه. انا نحب النهار الاول ندير الحريره، الحريره فيها كاع الخضر، يعني مليح للصحة تاع الانسان ومليح يعني للذراري، surtout الذراري. يعني نحب ندير لهم هكذايا هذه بالكابويه والبسباس وكاع، يعني هايلة. ونديرها هكذايا، ندير لها الزيت، نديرها فوق النار، نقطعها كاع. انا راني قطعتهم كاع، بقى غير البسباس. ندير لها الزيت، ندير هكذايا الزيت. انا ندير هكذا 4 مغارف، 3 مغارف حتى 4 مغارف هكا ندير الزيت. يعني الشوربة حريره تحب الزيت هكذا، ونخلطها هكذا ونخليهم يتقلاو. التقليه هي الصح، ومن بعد هكذا كي تقلى شوية تخليها تقلى، قلت لك التقليه هي الصح. تزيدي لها هكذا الملح ونزيدو لها les épices. عندي لهنايا توابل تاع الحريره، الا ما عندكش يعني تقدري تستغناي عليهم. انا عندي توابل تاع الحريره، عندي الكركم، ها هو الكركم بقى لي غير شوية وخلاص، عندي زنجبيل وعندي فلفل كحل. هذا ما كانوش ندير لها هكا فلفل كحل، ونخليها تاني، نعاود نغطيها ونخليها تاني تتقلى مليح. هي تقليه قلت لك هي الصح في اي حاجة، يعني في الحريره في اي حاجة. هي معليش تزيدوا لها هكذا حبه صغيرة تاع البطاطا، يعني باش يجينا كاع الخضر، يعني والطبق والحريره تكون متجانسة. وما كيما راكي تشوفي كي تقلى نزيد لها غرفة كبيرة تاع الطماطم هكا، طماطم مصبره هكا، ندير لها هكذا باش تقلى معاها تنحلى الحموضيه تاعها. وندير لها القزبر، ها هو عندي شطبه تاع النعناع، وعندي يعني عود تاع الكرافس. الكرافس نديرو العود تاعو بالورق تاعو، يعني عود direct. مع الورق تاعو وتقطعيه. ندير لهم هكذا كاع ونخلطهم ونخليهم يزيدوا يتقلاو، ومن بعد نمرق الخليط تاعي. يعني انا ما عنديش، تحبي تزيدي لها البطاطا وحبه صغيره، انا ما نحبش ندير لها البطاطا، نحب ندير لها غير هاد الخضروات هكذا. نخليها دوكا تتقلى هكذا، ومن بعد نجيبو الماء سخون. كي تقلات مليح نجيبو الماء سخون ونمرقو، ومن بعد نغلق عليها الكوكوطه. هذا ما كان. deuxième نحيها ثاني السلاطه، الا كنت ندير الخضرة ولا انا رايحة يعني نحيها، surtout انا عندي زوج كوانن يعني تاع الفرن، يعني باش ندير يعني باش ما نكسرش راسي. عندي لهنايا حبه تاع البسباس مش كبيرة بزاف، كيما كي تشوفي تقطعيها هكذايا شرائح، وعندي حبه تاع زروديه ثاني تقطعيها هكذايا، ديري لهم هكذايا الملح وديريهم يفوروا. هذا ما كان. وروحوا دوكا البوراك. على بالكم البوراك لازم نديروه. عندي لهنا حبه بصله كبيرة هكا تقطعيها، ومن بعد عندي حبه زروديه. انا دائما النهار الاول نحب ندخل لهم الخضار، ما على باليش علاه، باش يجيبوا صحتهم، باش خاطر انا ولادي ما ياكلوليش الخضار. ديري هكا واحد 3 مغارف تاع الزيت، وعندي نص صدر تاع الدجاج هكذا نقطعوه صغير بزاف هكا، شوف هكا قطعوه هكذا صغير. ندير هذا البصل مع الزروديه يتقلاو يدبالو ونولي معاك. هكذا كي يتقلى، قلت لك درنا نص حبه تاع الزروديه، يعني غير شوية باش تبنن برك هكذا، وتقليهم مليح. وما تجيبي هذاك الدجاج تاعك. قلت لك عندي نص صدر اللحم، انا ما رحتش، ما خرجناش اليوم باش نجيبو اللحم، على بالكم la chaîne عند ال boucher وكاع، صافي نديرو غير الدجاج. جاب لي زوج دجاجات راني نقيتهم، يعني ديري واش كاين عندك ديري وتاكلي. نديرو هنا نديرو له هكا الملح، ما يعني ما ديروش بزاف، خاطر انا رايحين نديرو له الجبن، يعني الفرماج. نديرو له هكذايا فلفل كحل، وحبيت ندير له واحد التوابل تاع الجبن هكذا غير شويه، توابل الجبن يعني سييهم يجيو لنا بنان بزاف. انا قلت لك الدجاج تاعي قطعته هكذايا صغير، نقليهم هكذايا مليح مليح، ومن بعد نزيد لهم المعدنوس. زدنا لها هكا quantité مليحة تاع المعدنوس. شوفي قطعي لها المعدنوس، زيدي لها نص ربطه تاع المعدنوس، هي تحب المعدنوس. ومن بعد تجيبي حبه كبيرة تاع البطاطا هكذا، هذه تسكي لنا وما يجي لنا الدجاج. اللي ما يحبش يديرها يكتفي هنا، يزيد غير الفرماج، واللي يحب يديرها يكمل يدير كيما انايا الوصفة تاعي. انا جبت حبه تاع البطاطا غليتها، ومن بعد دوكا بزقتها بالفرشيطه، يعني رحيتها غير بالفرشيطه، ومن بعد دوكا ندخلها هكذا. نحبها انايا هكذا بالبطاطا المرحيه، يعني ما نشاء كل واحد وال goût تاعو هكذا. خلاص دوكا نروح نزيد شوية فرماج. تحب تجيبي هكذا الفرماج، انا نحب البوراك نحب فيه الفرماج بزاف. ندير هكذا الفرماج ونرحيه كاع مع هذيك الخليط، وخلاص نخليه حتى يبرد، ومن بعد نديرو في الديول، يعني نديرو في الديول. خلاص دوكا هكذا نخلطو كاع. تجيبي هكذايا، نجيبو مغرفه كبيرة تاع الفارينه، شوفي وندير لها شوية تاع الماء باش نعقدو بها هكذا، غير شوية نعقدو بها ونحلوها هكذا بال fouet، حليها مليح مليح، ومن بعد نديروها هكذا، حليها مليح، ومن بعد دوكا نديروها في الحريره تاعنا. يعني اللي يحب يديرها هذه، واللي ما يحب يديرها ما يديرهاش. هكذا ديري لها هكا نتاع الحر، وديري لها هذاك الخليط، تفرغيه هكا وتخلطيه هكا، تفرغيه وتخلطيه هكا، ومن بعد وما تخليها تغلي، وشوفي الا عقدت c'est bon. خلاص وكان نخليها ونروحو بصح تقلي. نزيد لها شوية تاع القزبر. شوفي كي تعقد نقطعو لها هكذا شوية قزبر هكذا، وخلاص نشوفوها الى هي عقده ونطفوها. خليها تغلي واحد دقيقه، دقيقة ولا زوج، على حسب كيفاه تحبيها، تحبيها ثقيلة بزاف ولا تحبيها يعني هكذا. راهي خلاص، انا راهي مليحة معايا، هاي شوفي هاي مليحه. خلاص راني حنطفيها. كنديروا العصير. عندي لهنا فراوله، عندي تفاح، عندي تشينا، عندي عصير الليمون، وعندي مركز تاع البنان، يعني نديرو ماشي مركز، l'arôme تاع البنان. يعني اني رايحة ندير كاع هاد المكونات. شوفي تشينا نحي لها كاع داك البيض، نحي لها العظم، نحي لها كلش. التفاح ما يهمش، التفاح ما يهمش القشرة تاعو، خاطر ما في الاخير نصفيو كلش. والقارصه، الحبة تاع القارصه هي عصرتها، شوفي نحي لها غير العظم تاعها هكا. وعندي من نص كاس تاع السكر حتى الكاس غير ربع، ونزيد لها هكذايا كيما كي تشوفي الماء، ومن بعد الماء ديري اختياري. يعني ديري الماء بارد باش يجي لك وما ديريها فريجيدار. روحو دوكا نديرها نرحيها ونولي معاك. كذا نزيد لها دوكا l'arôme شوية تاع البنان كيما هاكي تشوفي، ما شويه، ما ديريش بزاف. هاد les arômes ما يحبوش تكثري منهم، غير يعطيو البنه برك. نعاود نغلق عليها ونزيد نروح يعني نعاود نرحيها كيما راكم تشوفوا. وما تعرفي يعني تحبي تزيدي له الماء على شحال تحبي. و les arômes واش ما عندكش الفاكهة تقدري ديري l'arôme تاعها. تجيبيها هكايا صفايه وصفي الخليط تاعك. اللي يحبوا هكا يديروا هكا، واللي يحب يصفي يصفيه. ونروحوا والقوام تاع واسمو القوام تاع الماء ديري شحال تحبي. دوكا نروحو في صحن التقديم. خلاص ال jus تاعنا هو الاخير باش نديروه يبرد. نروحو عندي لنا اطراف تاع الدجاج. بعد ما تشوطيهم وتغسليهم مليح بالخل والفارينه والملح، ندير لهم هكذا مغرفه كبيرة تاع الزبدة وندير لهم زوج مغارف تاع الزيتون. نروحو نديرهم فوق النار نقليوهم هكذا. كي يتقلى شوية الدجاج تجيبي هكذا 4 سنينات تاع الثوم وتكرفتيهم هكا ولا تقشيهم بالماء كيما تحبي. انا اللي تكرفتهم كاع، يعني نعرفو الصبحه ما فيهاش البصل، فيها غير الثوم. نديرو هكذايا. واش ندير لهم باش ما يتحرقليش هذاك الثوم؟ ندير لهم نص حبه تاع الطوماطيش، يعني حبه فيها برقيق بصح رقيعه، نحي لها القشور تاعها ورقيها هكذا. هاي شوفي رقيتها وفرغيها هكا باش ما يتحرقلناش هذاك الثوم. نديرو لها فلفل كحل، فلفل كحل لازم، وشوية تاع الزنجبيل، وندير لها شوية نتاع التوابل تاع الشطيطحه. واذا ما عندكش ديري توابل الشاورما، يعني normal. وما نحاولوا كيفاه هكذا نقليوها مع هذيك، يعني سهلة هذا الشطيطحه تاعنا. هكذا نقليها شوية مع هذيك les épices. ما ننسى ندير شوية ملح، ما نكثرش خاطر نعرف مع الشطيطحه ما فيها والو، فيها غير حميصه وهذا ما كان. ندير لها نخليها هكذا تتقلى لي مليح. هكذا كي يتقلى شوية ندير لها شوية تاع طماطم مصبره، يعني غير واحد مغرفه صغيره. انا ما نحبش ندير لها طماطم بزاف، انا نحب ندير لها هذيك الطرشي المرحيه. الا عندك ديريها، انا عندي بصح يعني عجزت نجيبها، هاي في ال congélateur. نزيد لها هكذايا شوية تاع العكري. هكذا كي لها العكري مليحة يعني تجيلك بنينه. ونخليوها تتقلى، نزيد لها نخليها تتقلى، يعني غير جربيها هذه الوصفة والله غير بنينه بزاف. نزيد نجيب الحميصه قبل ما تنحط نرقيها، يعني نعرفوا الشطيطحه ما تحبش الماء بزاف، يعني ما نديرلهاش الماء بزاف. ودوكا نديرو الحميصه، وانا الحميصه تاعي راهي طيبه، ونخليوها يعني قسمه هذاك الدجاج تقلى وكاع. هكذا نخليها تغلي، ندير الحميصه. غير تبدا تغلي ندير لها الحميصه. انا الحميصه تاعي اليوم طيبتها، يعني راهي جديده، ومن بعد نخليها دوكا حتى وين طيب. روحو في صحتك. تجيبي الديول تقسميهم هكذا على زوج. تعرفيني انا ما نحبش الديول، ندير حبه حب même يجيو زاكيين وما تستبنيش غير الديول، تستبني شوية la farce. تجيبيها هكذايا ديريها هكذا على شكل شغل مستطيله هكذا، ديري لها من ومن وتغلقي عليها هكا كيفاه تكون الحبة تاعك. نكملهم كاع هكا ويجيو ما يجيوش خشان بزاف. شوف كيفاه يجيو. نروحو نديروها في الفرن هكذا. سنيوات ديري لها شوية تاع الزيت هكا شويه، يعني ندهنوها، ونجيبو هذاك البوراك تاعنا نستفوه هكا، نستفوه كاع، نستفوه ونولي معاك. تجيبي الزيت، تجيبي هكذايا وعاودي دهني من الفوق هكا، دهنيهم برك هكا، ومن بعد نديروهم في ال four طيبوهم من تحت. اذا عندك ال four يطيب غير من تحت، يعني قلبيهم قلبيهم هكا، كي يطيبوا من تحت نعاودو نقلبوهم، هذا نقلبوه لتحت. واذا عندك الفوق والتحت طيبيهم الفوق والتحت. خلاص هكذا شوفي نقصوا علينا الزيت وروحوا في صحن التقديم. هاي السلطة تاعنا، ومن بعد نعطيكم واحد la vinaigrette هايلة بعد، يعني توليو هكذا. شوفي درنا البسباس هذاك، زروديه، شلاضه، يعني هكذا كي ديريها هكذا في ال plat والله العظيم غير يعني تشهي. العصير تاعنا كما تشوفيها درناه العصير تاعنا، وهو البوراك تاعنا، ها هو البوراك. انا دوكا باش نحطهم. ودوكا نروح نوجد لك الشربه، الحريره. و ها هي الحريره، شوفي كيف العجينه. وتجيبي هكذا هذاك الدجاج، تعاودي ترجعي تفتتيه ولا ترحيه معاه، يعني كيما تحمي وتسقي هكذا، يعني كل واحد تسقي له حقه. هاي يعني حريره روعه هكا. وهي الشطيطحة تاعنا، شوفي، تجيبي هكذايا وتسقي، كل واحد تسقي له هكا حقه هكذا، ونروحو في صحن التقديم. تشوفيهم، شوفي كيفاه تجينا ثقيلة وكاع، شوفي كيفاه تجينا بنينه، يعني غير تجربيها. هذا هو، تحبي ديري لها المعدنوس، تحبي ما ديريلهاش، يعني تكتفي. هذه هي الحريره تاعنا، ها هي، وهي الشطيطحة تاعنا. ونقول لك دائما يعني صحة فطوركم وصحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفات واحدة اخرى.